شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل. شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل. طحتي توا. طاحتش سخان. يظهرلي ça va. ترى وريني منين ça va؟ تي هاي 39. لف لف على روحك عايش بنتي، لف. أما أنا نحس في روحي لاباس. الحق الحق نحب نرجع نقرا. ما ثماش خروج إلا ما تبرا. في بالك اللي البوزقار يعدي وما ثم حتى مكتب يقبلك وانت في الحالة هذه. شنو نعمل أنا؟ قلقت قلقت، توحشت صحابي، أنا 3 أيام محصورة في الدار. لا معناها لا. تي نحي، ماني قلت لك ما عادش تحك لحمك، ما كانش تو كل حبة تولي لك cicatrice محفورة في وجهك حياتك كاملة، وقتها عاد تراسيلك تشد الدار على طول. أوه، هالفيل على الصباح. أما خير نقول لك ولا تراسيلك بعد في حكتين fond de teint كل يوم على وجهك قبل ما تخرج. شنو نعمل؟ لحمي ياكل فيا على الاخر. يا بنتي يزيدش من الحكاين توا. تعرف بابا ما نحكيلكش المأزق اللي أنا فيه. مأزق؟ Ah bon؟ علاش؟ عندك مشكلة في ال lycée وإلا خارج أوقات العمل؟ ليه حكاية متاع رجولية بيني وبين صاحبتي. شو؟ نعم نعم. صاحبتي عايشة تعرفها؟ لا لا لا، لا ما نعرفهاش، ما عنديش وقت باش نعرف أصحابك. بعدها أنت سيادتك كل جمعة تعمل 10 جديدة. يا أخي مني أنا بابا، بنت توا تبدلوا، اللي نعطيها جنب تغدرني. أكثر شي من سرسبيل، كنا أكثر من الأخوة. هايكا فكت لي صابر ما بين يديا. صابر؟ أما صابر هذا؟ ليه؟ نحكي على السيدي نتاع صابر الرباعي، تسلفتو من عندي ما رجعتوش. خلينا منها. صاحبتي عايشة غابت البارح، تحب على certificat. وعلاش غابت؟ ما هي مرضت وشدت الدار، أما ما جابولهاش طبيب مسكينة. وما تطلعش فصعت من المكتب والديها ما في بالهمش. لا لا ما ظهرليش، صاحبتي عايشة مش متاع هذا. حتى أنا زادة مش متاع هذا. وقلت لك 1000 مرة أنا ما نعطيش certificat de complaisance باش نشجع بنات الناس على الكذب والفصحى. أما بابا طفلة عاملة عليا برشا مزية، مرة خلصت هي ال jus ومرة سلفتني ال pull Parme نتاعها مشيت بيه للسهري ال semaine bloquée. اسمع اسمع اسمع، شوف انت راني فايق بيك وبعمالك، وهالدخلات والخرجات هذوما على طرق ذراعك ما عادش مساعديني. ومن اليوم باش نتبعك ونتبع هال semaine bloquée هذه نتاعك اللي قاعده تمشي لها هكا مبدله ومزينه بحوايج الناس. نزيدك طرف قهوه؟ لا ميرسي يا امي، تو نزيد قهوه اخرى في البيرو. من اللي جبت هالكاتبه جديده اللي خذت بقعه ولدي. قهوتي ما عادش تعجبك. بربي يا امي، اش مدخلها الطفلة دلندا؟ ما هي قاعدة تخدم في خدمتها. قول في خدمة خوك اللي ملي طردته حالته تبكي الحجر. امي فضيله، بربي شفت باكوات ال bandages؟ كنت حطيتهم في القجار نتاع ال coiffeuse نتاعي. لا عاد هذه قتلهم واسكتوا. يا اخي انا مستانسه نبربش في بيتك ولا باش سرقوني عقب عمري زاده؟ يا بنتي، شكون اللي سرقك؟ نسال فيك على ال bandages هكا هاو. تعرف كيفاش؟ كي الحكاية ولات هكا، انا بيتك ما عادش نقدها. خمل فرشك وحدك وانفض غبرتك وحدك. سليمان، عندك bandage في بيروك؟ اش نعمل بيها زاده؟ ما عنديش. Bon، خلينا نمشي نخدم على روحي، ما عادش وقت. بربي قل لي يا اخي، شبيك وليت مزروب ياسر على الخدمة هالايامات؟ خايف على قهوته تبرد. لا يلا، tout simplement على خاطر كثرت عندي الخدمة هالايامات. هيا مبروك مبروك. بابا، ظهر فيها تتا دلندا وجهها مبروك عليك ها. وانت اش قولك لو كانت تتصرف تمشي تقرا على روحك؟ مش خيره؟ مازال بكري، انا ما نخرجش توا. وانت يلا نذكرك اللي انت اخترتها معايا الفرمليه، توا ظهر لك باش تدور عليها. ها، وانا شي يهمني فيها الفرمليه نتاعك؟ ايوه، قلتها بفمك. مالا من فضلك يعيشك خلي الطفلة تخدم على روحها. انا ما صدقت ربي لقيت فرمليه خدامه كيفها. باش تستنى ماما؟ ما عندكش حاجة نسيت ما سالتش عليها بابا؟ امي فضيله، بربي يعني باش نمشي نعمل طله فيسع على البوتيك ونرجع. قدامك فاطمه، ما تخليهاش تحك وجهها. بسم الله العظيم، شو هذا؟ المرة جاية قلع امه بزاز والباب. شو اللي تحب تو؟ شنو؟ لا، ماني مزروبه، ماشية نطل على البوتيك، قلت نتعدى لك، تستحقش حاجه؟ Très très bien. تعرف اش نسحقها؟ نسحق تشري لي سكارة باش هكاك نعود نسكر على روحي من داخل، باش حتى حد ما عاد يهد عليا وقت خدمتي. مدام، هل اختار سعيد؟ الدكتور علمو بيك هوني؟ سي كنت بحذاه. مرحبا، تحبش نعملك قهوة؟ ميرسي عايشك، شربت قهوتي في داري. حقا، بربي شنو حوال فاطمة؟ سمعت بها ما تقدرش. جاها البوزقار، هيك في بيتها. تقصد ال varicelle؟ رد بالك راهي تعدي حتى الكبار. اسمع، جرب عادنا راجلي طبيب، واذا كان حاشي بدواه هو يعرف ما يصلح ببنته. Ah bon، سامحني، خلينا نهز للدكتور قهوته قبل ما تبرد. صباح الخير. شنو اسبوعي على الصباح؟ ايش عملت لك اخويا؟ شنو؟ ما لقيتش لعبه رامي رجعتي لي انا؟ لا، كي وصلت للقهوة حسيت بروحي هكا بتزيد وفولة في العرش بيدي، حتى بالسخانة كي طلعت لي راسي. لا يا سيد، هذاك من البوبينوت اللي مركز في روحك بالسيف اخويا تطلع لك السخانة. هاي هاي هاي، شنو اسبوعي عاد؟ يا باش ها. يظهر لي مقرب. اي، نمشي ربي له من عندك كاس الزهر ونرجع نرقد. يا خويا كنت مقرب، ابعد عليه لا تعديني يا خويا. برا لامك تعمل لك غلفه برا، عايزك اي برا تي برا اسبوعي عاد لا تعدينا تمشي. اسبوعي وين كنت؟ تعديت لبيتك لقيتك خرجت، وين مشيت في نهار كيف اليوم يا وليدي؟ نحس في روحي قرزان من الداخل والسخانة تطلع. تشوفني فيا. ما تقوليش خرجت هكا فسرد بالسيف تمرض. راسك سخون يا وليدي، هذاك من الحمصه والغزول. النهار على ولدي على ماكلاته البطالة ولا لي ممرض. يا بنحس في وجهي يعرق. هاي بالجد حتى خدودك حمار. فكرتني كي كنت bébé صغير، كريوساتك تبدا احمر وقشرتك غبرة وانت مكعبر وكلك كي كبت الصوف. يا ربي يهديك، تو نحس في روحي باش نقد حكاية وانت تتذكر في اياماتك. امي اعطيني شوية زهر. اما زهر يا ولدي، تو نعمل لك tisane ونغلفك بطريف بوفاس يجي البيت يرتاح. عاد علاش بيتك؟ خلي في الاستوديو بتاعي. لا لا في بيتي خير، خلي السوفاج يخدم من الصباح. امي فك عليا بربي، تو سيدي خويا ومرته يتغشوا ولا حاجة. يا اخي دبروا عليا هما، البيت بيتي وانا حره فيها. باهيشي مش على خاطر سكت لهم كي خرجك من الخدمة باش نسكت كي خرجك من الدار. ايجا بابا ايجا، بسم الله على ولدي. قالوا سحب عابرة. يا اخي جماعة الاحوال الجوية يخدموا في تطاوين ولا شنو؟ يا لطيف اللطف، الدنيا باش ترحل بالشتاء. نانا هاني ماشي نرجع الشقاله نتاع امي فضيلة. توا حكمت لك تراجع لها شقالتها. إيماني قلت كان زيد تقعد عنا ايامات ترسينا نرجعوا لها فيها حاجة. يا لطيف، رعد هذا؟ ليه هذيك كرشي تغروت من الجوع. مالا قل لي ماشية للمراة باش تعمل تحريشه. واه مهبولة أنا نعمل تحريشة؟ تحبني نفسد فطوري؟ والشكشوكة لشكون باش نخليها؟ عم الصادق لاباس؟ الحمد لله الحمد لله. مدام جنات هوني؟ أي هوني. نانا يا نانا، هاو عم الصادق جارنا حاجته بيك. مرحبا سي الصادق. مرحبا. ما تقوليش جاي باش تخلص الكريب المسبق، خاطر ملي خديت la retraite وليت تتوخر في الدفعان. راه وشنو هذايا السطل؟ هذا يا جنات سطل ما شتاه لميته الصباح. ما فهمتكش شنو والوين تلم فيه؟ يا اخي باش تبيع الماء نتاع الشتاء؟ هذايا يا الماء اللي قطر من السطح تعبى في اقل من ساعة، خاطي الشقايل و12 اللي زرعهم في الدار. هذاك حال اللي يسكن فيه خرطاق. وكان جيت اللوطه راه ما عندكش مشكلة الماء، اما وقتها يولي عندك المشكلة نتاع الحس نتاع الشريك. اش معناها؟ معناها احمد ربي بابا كي جاتك في شوية ماء يقطر. شنو الحكاية كلها؟ شهيرين من السماء وتزرق الشمس ويشيح السطح. معناها ماكش ناوي تصلح لنا السقف نتاع البلاص الخايخ. نعم بابا بلاصي خايخ يا خايخ انت. اي مالا اللي يقول لك بلاصي مبني من وقت العكري لبس عليه خير من 1000 بلاصة نتاع توا. وتوا سامحني عندي ما نعمل. هكا باهي باهي. اوه يا سبوعي ما لقيت وقتاش تمرض. ريت يا بنيتي قد ما استحفظت عليها هي ومرض لي. استنى استنى امي فضيلة. هكا ça va؟ يا خير امي حبت تعمل لي كاس حليب سخون فيه بغرفه زبدة وغرفتين عسل. قريشمك يوجعوا؟ ليه شعرت؟ تحبش كعبتين عظم عربي مصموطين؟ ايه لترة لترة. قدامك يا عز. باهي يا امي فضيلة. ترى شوف مازلت عندي سخنة في راسي ترى شوف. مازالك ما طاحتش. ترى شوف كروبتي شوف ترى. وفيت شي توا مريض ولا تتزعبن؟ الزوز الزوز عزوزتي ماني نحب نرضيك هكاك باش نحضروا خطبة. راني ما عادش نجم نزيد نوخر اكثر من هكا. شو عزوزتي تدوب دبره تمشيو نشريو الخيالي ولا حنا الشاه. باهي والخدمة؟ الخدمة باهي بعد الخطبة نتاعنا نحرك على روحي في نهارين ندبر الخدمة. ملا دوب ما تبرا ابدا احرك على روحك وما يسالش كان الخطبة تزيد توخرها نهاري. Oui. هاي تفضل سي زاهي. مرحبا بك يا سي زاهي. هاي تفضل اقعد خذ راحتك. ميرسي. ايوا سي زاهي. شنو هي ال phobie نتاع اليوم؟ هاي احكي لي شنو اللي مقلقك؟ دكتور. Oui. دكتور. ار ار. الرعد دكتور، ويتكلم وانا نترعد، وزيد كي يبدا مع المرق قلبي قلبي. قل لي من الصغرى وانت تخاف من الرعد مش هكا؟ شكون قال لك؟ لا قاعد نستنتج. صحيح، كنت كي يبدا ثم العد دكتور نمشي نجري لبيت امي وبابا ونبدا نحاول فيهم باش نرقد بعدهم والشيء. ايوه اي يا اخي، ومن بعد ترجع ترقد وحدك؟ ملون نتمسمر بحذاهم، بعدك يشدني بابا يعطيني طريحه بشلاكه ويهزني لبيتي بالسيف. ايوه نتكبن مرقد. لاباس يا سيدي، لاباس لاباس، حكاية فارغة. كنا كي كنا صغار نخافوا من الرعد، شيء طبيعي. ها تعرف المد باش كان يقول لنا قبل، يقول لنا يا جماعة تعرفوش الرعد شنو؟ ها الرعد هي عركة بين الجنون والشواطن، يبداو يتعاركوا بكراكب نتاع نار هكا، وكل كركوبه تطيح من الفوق تعمل هذاك هو الرعد. صحيح صحيح، تعرف الدكتور حتى انا دادا كانت تقول لي هذاك كاكا. لا يا راجل يزي بلا دادا بلا حكاية فارغة بتاع سيدي تاتا، انا مثل عطيته لك وبرا. يا سيدي الواش تنجم تعتبر الرعد فوشيكه كبيرة تاع سيدي رمضان. لا ما نجمش الفوشيك لا. شنو تخاف من الفوشيك زاده؟ لا الدكتور انا بابا منبه عليا ملي انا صغير الفوشيك لا، ما كانش يعطيني طريحه بالسبته. D'accord donc rapport. OK انا بابا زاد هكاك راهو كان منعني باش نلعب بالنار، وليت بشوية بشوية جات فترة تغرمت فيها بالبني بني. تعرفوا البني بني؟ هذايا اضربه على الحيط يقوم يغني. شكون اللي يغني؟ Oh là là الوالد. Confusion totale entre le réel. لا كلمة وتقال وبرا. عاد عزيزي كنت نفك له المفتاح، مفتاح عربي مش بتاع المخزن، راهو كان نفك له المفتاح بتاع المخزن نلعب بيه يولي بازوكا هذاك. كنت نخطف له المفتاح نتاع البيت، ها ما فيه نقبه، نملاها النقبه هذيك بالكبريت نتاع الوقيت ونسدها بمسمار ونربطك المفتاح هذاك بخيط ونبدا ندرجح فيه ندرجح فيه ندرجح فيه ومن بعد بسم الله العظيم الرحمن الرحيم. هذا مقواها الضربة، ها ما تقولش عليها الدنيا باش توفى. هو انت زاده شنية هذه اللي جايبها لي معاك؟ ماني قلت لك بكري اللي يسقف ولا يقتل، هاو توا كملت طاحت لحشة، اتفضل شوف يعجبك هكا يا جنات. مش كان قال مش انت اللي طيحتها؟ بربي يلا يا اخي ما عندي ما نعمل، مش نكون نقلع لحشة من السقف، نعلمك يلا اللي هاللحشه شوية انا طاحت على المراة نتاعي. ملا هكا طاحت وارتحت منها، فات المشكلة. وين تحلت المشكلة؟ يلزمك من الغدوه تشوف شكون يصلح لي السقف، ما كانش باش نعدي شتان ندور بفلوكه في الدار و casque على راسي وراس المراة. نعم نعم بابا، انا الدار كريتها لك صحيحه بحيوطها وسقفها، تي من حقي انا نطالبك بتطليع السقف. هكا فما بلاد الكاري يسلح دار الملاك، وفين بلاد الكاري يدور ويحاوس بسقف الدار نتاعو معاه. ما دام الحكاية هكا انا باش نشكي بيك للبلديه. برا اشكي اهيك قدامك. توا نشوف الحكاية هذه ماني ساكت عليها، انا توا retraité عندي برشا وقت نموت على الموت. Tonton بالحق انت مريض زاده؟ اي فاطمة عندي سخانه ووجهي يحرق فيا، يدور عندي القريب يا فاطمة. بسم الله عليك. اسمع جيت رقدت في فرشه مانيه هكاك نتونسوا. امان tonton تي والله مت بالقلق. فاطمة لا دبر على روحك فاطمة، تحب تعديني بالبزقار انا هكاك وعايزه ما تقربليش، خلي وجهي يبدا كيكاس كاس هكا. اش قيمك من فرشك؟ جيت نطل على جاري وميامي، انت ماك تعرف الجار وصى عليه نبي. وانا امك وصتني باش ما تقومش من فرشك، يلا شد بيتك. اوه يا ربي فديت يا ربي يا ربي. ناقصه مشاكل انا. هيا بابا بسم الله على ولدي. هاي في الامان سي زاهي، ان شاء الله لاباس. بارك الله فيك دكتور. زعما نجم نروح توا؟ Mais bien sûr، ما تخافش يا راجل، هاكا تبارك الله السما سحاب والشتاء قصت. ها على كل حال اذا عاودت قلقت مرة اخرى. كلم مادموزيل دلندا ومرحبا بك في كل وقت. يعيشك، بارك الله فيك. مادموزيل تسامحني دقيقة. Oui docteur. تفضل اقعد اقعد. لا juste حبيت نقول لك اللي ال fiche نتاع سي زاهي تعبات، donc يلزموا fiche اخرى. دكتور اش قولك نرتاحوا من الفيشات وردوا خدمة كل بال intranet؟ شو؟ قصدك تدخلوا الانترنت؟ لا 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 مش لازم انترنت، هذه حاجة intra، معناها بيني وبينك انت اكهو. معناتها انا وياك وحدنا؟ يلزمك ordinateur في بيروك، هكاكا نجموا نربطوا خيوطنا مع بعضهم. ما فهمتش، سامحني، كيفاش نربطوا خيوطنا؟ نقصد ال ordinateur نتاعك بال ordinateur نتاعي، هكاكا نجم نبعث لك fiche ال patient من ال ordinateur نتاعي. صار. فهمت فهمت. اش قلت؟ Très très bien. نربطوه مثل زم نكتفوه. تعرفها، واذا تحب يقولوا docteur branché وقافز، خو portable خير. Portable؟ هذا ال portable عنده سنين عندي. تي ليه، نقصد ordinateur portable تنجم تهزو معاك وين تحب، للدار، للبيرو، tiens تنجم حتى تهزو للجمعية نتاع احباء فرويد، وزيد ça fait plus chic. باهي très très bien. ما تعرفش كيفاش؟ شوف لي ordinateur portable شعبي وشيك، وهكاكا نربطوا الكابلوات مع بعضهم. دكتور تحب حاجة اخرى؟ لا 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 شيء صراحة القريب البعيد. قولي مادموزيل، عندنا rendez-vous توا؟ لا لا، ال rendez-vous جاي بعد نص ساعة. Très très bien. ما تعرفش كيفاش، خلينا نمشي للدار نطلع على بنتي فاطمة وتو نرجع. اي bien sûr، خذ راحتك، هاني هوني، ربي يسلمني عليها. يسلمك. حلو. باهي باهي. جيت زينب؟ وانتي سيبوك من البيرو؟ فاطمة قل لي، اش تحس في روحك توا؟ طاحت شي سخانه؟ طاحت على الاخر، تشوف حتى من الحبوب نقصوا يا بابا. منين نقصوا منين؟ هاكا تقولش عليه نشير بتاع fraise. ما والله ما عادش عيني. عينك ونص، يا غرتك تكملها معناها تكملها، وما فماش خروج راه، حل. يا ربي سيدي. شنو هذا؟ واش بيك بقرط يديك ال boxeur؟ شفت ما هو كبير ماما وكبير امي يامي، قال شنو باش ما نحكش لحمي يقعدوا لي cicatrices. امك هذيك مازال لها كان باش تقرطني انا زاد. اسمع، انت راني فهمتك اش تقصد. انا الحق je la trouve ياسر منظمة وباهيه فوق اللازم. هي لكن المفيد هي زاده مساعدتني فوق اللازم، وين كنت وين صبحت. فاطمة طاما قمت من الفرشة. صح عليك، انا على مني ناقصه نوم، ضربتها تعسيله في ال classe بال10 ولا 11. ايه عملتي bravo، vraiment bravo. ها مناش مصنوعة بربي، قول لي مناش مصنوعة؟ ها يا تقيل في المكتب، يا فاصع من les cours، يا تدبر في certificat لكل واحدة من اصحابك. بربي هال système الدراسي هذايا منين جبتوه؟ بربي يا بابا ما تفكرنيش في ال certificat، قعدت في الحشمة مع الطفلة، هاي كراسة كملت فصعت الصباح باش تدبر certificat اخرى، باهي هكا. شو قلة الحياة؟ امان وليت مطالبتني انا؟ ما قل حياك. تعرف انا حكاياتكم هذوما راهم ما عادش منجمهم جملة. قل لي امي وينيس؟ هاي كم صباح وهي لاهية في اسبوعي، صباح مريض، هاكا راقد في بيتها. شنو اسبوعي راقد هوني؟ واش مرض زاده؟ اوه يطلعش ضارب ال vermicelle كي فاطمة. اسمها varicelle يا مصدقه. يا اخي ما قريتوهاش في المكتبة. يسكت انت نجي نحك لك لحمك. يزيتوش توا. هذيك غيره مني اختني وكنجه. علاش نغير منك؟ خاطرك منكتب بالاحمر. ترى دور وجهك. يا امي. تي ها ولدك مريض بالحصبه. حصبه في العمر هذايا؟ تفادلك ولا بجدك؟ والله بالحق يا اخي، ما تعرفش ان الحصبة تنجم تجي حتى الواحد عمره 40 سنة. ومن جات؟ من الحمصه والغزول؟ لا قول من نسوة ولا قوح، تلقاكم نسيتوا له التلقيح نتاعو على الحصبة وهو صغير. توك يا ربي سيدي، ديما انا البيب القصير، حتى بالتلقيح نسيتوهولي. باهي، نمشي نشري له الدواء كي قدر ربي. سيدي خويا عايشك، زرق لي زرق لي. باهي، ما انا تو نشوف لك الفاتن. اسمعني. نعم. تعدى العزة قولها تجي تعاوني، ما لقيتش وقت باش نركب الفطور انا اليوم. الله يبارك يا عمي. ولا على كيفهم يسخنوا البيت. يا بابا ان شاء الله سالمه وسليمه، توا نمشي نشري الحلوى والفاكهه لولدي، ان شاء الله مبروكه ونجي نعملوا جو انا وياك، يا ربي ان شاء الله مبروك. بربي قولي لها ما تبتعش. باهي باهي، تو نبعثها لها ان شاء الله لاباس. عزة عزة. نعم نانا. ثم خطيبك يا الاسبوعي. اسبوعي شبيه؟ بحسبي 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 يا قنوشو يا قنوشو، وامك فضيلة قالت لك لازم تمشي لها باش تعاونها. باهي اني مشيت لها. اسمع، رد بالك لا تقرب له، رد بالك تخاف يعديك راهو. يا ناري يا اخي انا مانيش ملقحة. منين نعرف عليك؟ وقت اللي جيت بحذايا وقتها شربت على التلقيح. شنو تقول انت؟ محاسبي بالعاني؟ لا يا باجي، محاسبي بالحق. شنو؟ وامي ماك تعرفها، كل حاجة تصير نجيبها صحاري وبحري. وزيد لها مرتي توا الطفلة بعد ما اختارتها معايا ظهور لها توا اللي هي ما هيش باهيه ويلزم تمشيها. تلندا تمشي؟ اي شفت طفله حد روحها كما يقولوها، حط على الجرح يبرح. وين باش نلقى براس امك انا في المليه كيما هكا؟ زيد ما صدقنا ربي فهمنا باش نربطوا الخيوط مع بعض. شو تربطوا الخيوط؟ لا لا هي تابعه خدمة ال psychiatre. ما لا اسمعني، علاش ما ترجعوش وتخليها هي هكاك ترتاح من تقنقين امك ومرتك؟ شنو؟ إيه؟ صحيت يا سي الباجي، يوليوا لي كاكا زوج شهري وزيد نرجع المشاكل بتاع سي اسبوعي للبيرو. لا يا خويا ما يساعدنيش. سامحني دقيقة برك، ان شاء الله خير. يا خويا c'est pas possible. باجي توا جاني تليفون urgent لل bureau، تعرف شو عملت؟ شو عملت؟ بعثت لي SMS باش ما تقلقنيش. راهي طفله راسي. Bon باجي. Oui. اي خليك، c'est le devoir qui m'appelle. Bien sûr bien sûr bien sûr. بربي يا سي سليمان سلم على كل وليد وقول له تكبر وتنسى. يا عاد اشرب. ايش لي هذه المغرفه؟ وش بيك واقفة بعيد عليا يا اخي؟ خايفة مني؟ صخيب عندك اللي ما يتسماش؟ ليه؟ اما قالوا لي الحصبة تعدي. وزيد نانا ماهيش مثبتة انا ملقحة ولا لا. اي عشبي وبرا عديتك ايش بيه؟ يزيد خدني كعبار وخشمي كعبار وتزيد تزيين لي. لا يا بابا دبر على روحك انا نخاف. شنو هذه يخاف؟ يا وجه سيدي خويا تو نسالو. سي المدلل، خذيت دواك؟ لا لا سيدي الدواء خذيته سيدي خويا، بربي يقول لي سيدي خويا تو العصبة هذه تعدي ومخطره. تعدي ça dépend، اذا واحد يكون ملقح لا، اما مخطره تنجم تكون مخطره على الاولاد، اما البنات لا. هاي تهنيت يلا، قال لك ماهيش مخطره على البنات، مخطره كان على الاولاد زعما. يعطيك الصحة. شو سيدي خويا قلت لي مخطره على الاولاد معناتها تقتل؟ لا ما تقتلش، اما تعمل les oreillons. كل واحد يطرش. يطرش. لا ايش نفهمك ايش. ما سمعتكش سيدي خويا بربي، علي صوتك شوية. اهوكا اطرش فيسع، ايش نفهمك بالفلاقي. يا ميمتي يا عسل يصير العرس باش يبطل شبله. هاي شد اشرب دواك، خليها يفتح عليك شوية الحكاية. حل فمك. قولي زينوبة. نعم. مش في بالي عندنا منشفة حمراء لوجتها في المرو نتاع بيت البان وما لقيتهاش. شوف في ال glace نتاع بيتي. فاطمة. شنو تحس في روحك توا، لاباس؟ الحمد لله. ها والله لاباس لاباس لاباس. bien. ولطف بنتي ولات كي كل ورا ترتب الماضي ساعة وما ثلاثة. انا ما نجمش نقرا في l'ambiance هذه. بابا نجم نمشي نقرا بحذا صاحبتي؟ لا، وما فماش خروج، تحب تقرا امشي للصاله. بابا قلت لها عندها ميرسي على الشوكولاتة بعثتها لي. خويا طفله عسله. بربي من وقتاش لا تبعث في الشوكولاتة؟ قل يا زينب، ما عندناش من شفخره حمراء هذه بليحتي يا بنيتي. بربي قل لي يا امي، تو هذايا حد عقلك؟ الناس اكتشفت دويات الابشع الامراض في الدنيا، وانت باقي شاده فيها العادات هذوما تاع اللون الاحمر يداوي الحصبة. عجيب، نسيت روحك وقت اللي حسبيت؟ مانيش لبستك رويبه حمراء، عملت لك قريبطات احمر في شعرك، والجيران اللي هذه جايبه اولادها وباكو فاكيه يفرتوها على راسك باش يحاسبيو الصغيرات معاك. هيا فيتوش من الضحك توا وبرا شدوا بيتكم. بابا نعلمك اللي هذه بيتنا راه. très très bien، انت وين نخرج؟ اش تحب؟ كل انت تقول عزوزتي عزوزتي يحبك تعطيني بوسه باش نبرا فيسا. زعما ما تحبش على بونيا هكاك تتخمد ضربه ضربه. باهي باهي، مش لازم نفذك معاك. عزوزتي انا شاهي تعمل لي شكشوكه من يديك المليح بعد 4 تاع الصباح باش هكاك تونسني في الليل. ليه انت ظهر لي فيك بديت تهتري بالسخانه؟ خليني نمشي، نانا راهي تستنى فيا على العشاء. تيجي تقعد كان حاسه بيك تتعيط لك. عزة. امي جعت وعذرت تحب تروح. انا عندي ما نحكي مع اخوك. عزة عايش بنتي، زيد اقعد شوية وسخن له عشاء او عملت له برود وبالحماء. هكا هو. باهي يا امي فضيلة. ما تخافش، كانك على اختي جنات تو من بعد نوصلك ونفهمها. وما تنسيش قيس له السخانه عايش بنتي. عزوزتي شو السخانه طلعت لي؟ ايش قيس ليش؟ سليمان حشنا بيك في قضية. اسمع امي، كانكم جايين تحكيوا لي على تطريد الفرمليه، لا معناتها لا. وانت شبيك شد فيها صحيح؟ انا شد فيها صحيح يالا الاسباب مهنية فقط. ما لا يلزمك ترجع السبوعي لخدمته. Ah bon؟ تي هاكم طلعتوا تخموا كي الباجي. يا بنتي راهو ما يجيش منه. يجي منه ونص، الصالة كبيرة وترفع زوز بيروات. وانت لالا باش تدفع معايا زوز شهرية؟ انا كاتبة برك تكفيني. الشهرية ما هيش مشكلة، تفهمت انا وامي فضيلة باش نقسموها، هي شطر وانا شطر. اش معناتها انت المرة هذه متفاهمة انت وامك فضيلة؟ كان جاي على طلية صابون راهي الدنيا قامت وقعدت. هيا هيت خلينا نشوف لك السخانه. انت تاخذ وحدك. باهي اقعد هكاكا طلعت لك لامي فضيلة. باهي باهي يجي شد. هاي 43. ليه ما تخافش، هذوك نقص منهم 5 جرام خاطر كي تبدا انت بعدين السخانه تزيد تطلع لي. اي اش قلت؟ خلينا الكلنا نرتاحوا. يا ماينا vraiment ماينا d'accord يلا d'accord، انتم خليتولي فجوة نهرب منها. très très bien، قولوا لسي السبوعي نتاعكم بعد ما يبرع يرجع للخدمة، اما شروط. شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف لي حل.